اهلا وسهلا الاخوات ديالي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وصحيحتكم باحسن خير ان شاء الله. نهار جديد وفيديو جديد، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال وفي صحة جيدة وانتم كتشاهدوه. شاركت معكم هذا النهار هذا من الكوزينة ديال الاخت زبيده. غادي ندوزو يعني النهار في البحر، وبغيت نشارك معكم يعني من الكوزينة ديال الاخت زبيده. صراحة عجبتني وقلت نشاركها مع الاخوات ديالي، يعني اللي بغات دير شي تغيير في الكوزينة ديالها تاخذ فكرة حتى هي. ايوا وبغيت نبارطاجيها مع الاخوات ديالي. صراحة عندها واحد الدويره تبارك الله ما شاء الله غزاله وقريبه يعني لجميع المرافق العمومية، يعني كاين المسجد وكاين يعني الحوانت قرابين، ومهم كلشي قريب حداك ال pharmacie يعني وقريبه حتى للبحر. صراحة عجبتني قريبه حتى للبحر، يعني البحر كنمشيو غير على رجلينا لا بغينا. وبغيت نشاركها معكم الاخوات ديالي. ان شاء الله غادي نمشيو ندوزو النهار في البحر. شاركت معكم من الكوزينة، دابا هذه هنايا شاركت معكم يعني باش كنوريكم يعني من جوج جوايه. كاين هاد يعني هاد الفرصة هذا من هنا وكاين من الجهة الاخرى. ايوا هذا ما كان الاخوات ديالي، وسمحوا لي على الهضرة والمونتاج، راني مازال ما كيف كنقولوا مازال ما تعودتش. هانتوما تشوفوا الشارع، يعني هذه الباب ديال العمارة، يعني قريب حدا كل شيء، يعني بغيتي تاكلي ولا يعني المسجد كاين غير هنايا في هاد الشارع هذا، وكل شيء قريب لك. الصراحة عجبتني السكينة. ودابا غادي نمشيو نقضيو النهار في البحر الاخوات ديالي، وغادي نخليكم معايا وفرجه ممتعة. لن ينسانا الله سيؤتينا من الغيب أحلى فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله وسيغنينا به عن سواه فلا نطلب إلا إياه. لن ينسانا الله، لا ينسانا الله ستحط قلوب وجباه على أرضه شوقا وصلاة. لا ينسانا الله، لا ينسانا الله سيؤتينا من الغيب أحلى فينسينا ما قاسينا. لا ينسانا الله، لا ينسانا الله. هنايا الجامع، هانتوما تشوفوا تبارك الله الجامع كبير يعني وقريب لها، اللي بغى يعني يمشي يصلي في الجامع راه قريب. وكنبغي نشكر الاخت زبيده على الحسن الضيافة. صراحة كيف ما كنقولوا حنايا المغاربة صراحة الله فينا ردوها لك ساعة الخير ان شاء الله يا ربي. الله يخليك صحيحتك اختي، وكنقول لك شكرا ومرحبا بك عندي في تازة حتى انتي ان شاء الله يا ربي. هذه هنايا يعني قربنا للبحر، هانتوما تشوفوا داك الجهة ديال الطوموبيلات من تما كيهبطوا للبحر، وهاد الجهة اللي من هنايا يعني كيطلعوا الجهة اللي كيهبطوا. نتوما تشوفوا الاكتظاظ عامرة الصراحة، كاين يعني الناس كيمشيو يتبحروا ويتبردوا. وكنبغي نسلم على جاد يعني ولد توريه، حتى توريه كنقول لها شكرا. مازال الفيديو ديالك غادي نحطو ان شاء الله مورا هذا، غادي نحط الفيديو ديال توريه الخرجه اللي كنا مشينا لكازا، يعني طلعنا للدار البيضاء هي اللي داتنا مسكينه، وكنقول لها حتى هي شكرا. هذا الفيديو ديال زبيده. وهادشي ما كان الاخوات ديالي، الواحد كيفوش شوية وكيتسارى وكيشوف بعينيه وكيتلقى الحباب وكيتهاود، وكيف ما كنقولوا حنايا المغاربة الناس الجود والكرم. وهذا ما كان الاخوات ديالي. هنايا رحنا قربنا للبحر، من هنايا راه كيبان. ونخليكم الاخوات ديالي مع التتمة ديال الفيديو. الله سيؤتينا من الغيب أحلى فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله وسيغنينا به عن سواه فلا نطلب إلا إياه. لن ينسانا الله. بالنسبة للبحر اللي مشينا له الاخوات ديالي، البحر ديال بوزنيقه، صراحة البحر زوين. كيف قلت لكم الاخوات ديالي، مشينا للبحر ديال بحر يعني ديال بوزنيقه، صراحة الدراري عجبهم. واش غادي نقول لكم الاخوات، كنخرجوا الوليدات يفوجوا شوية وهذا ما كان. وهذاك جهاد كنقدم لك التحية ولدي من هنا، الله يخليك لميمتك والله يعاونك ولدي في الدراسة ديالك والله يوفقك في حياتك، هذا اللي كاين. يلا الاخوات ديالي، دابا غادي نخليكم مع التتمة ديال الفيديو. سيؤتينا من الغيب أحلى فينسينا ما قاسينا، لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، وسيغنينا به عن سواه، فلا نطلب إلا إياه، لن ينسانا الله، لا ينسانا الله، ستحط قلوب وجباه على أرض شوقا وصلاة، لا ينسانا الله، لا ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى فينسينا ما يؤتينا من الغيب أحلى فينسينا ما قاسينا، لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، وسيغنينا به عن سواه، فلا نطلب إلا إياه، لن ينسانا الله، لا ينسانا الله، ستحط قلوب وجباه على أرض شوقا وصلاة، لا ينسانا الله، لا ينسانا الله، سيؤتينا. صراحة دابا رحنا دخلنا للبحر، انتم تشوفوا تبارك الله البحر معامر الناس مع هاد الحرارة كلشي، يعني كيبغيو يعني كيديو الوليدات كيتبردوا كيف ما كنقولوا حنايا. وما راني ما صورتش في البحر يعني بزاف، راكم عارفين الناس يعني كل واحد كنخليوه على راحته، كاين اللي ما يبغيش، كاين راكم عارفين. دابا الاخوات ديالي رحنا يعني كنا غاديين ماشيين خارجين يعني من البحر، شاركت معكم هاد القطعة هادي، واحد المقطع عاود خليته في التالي يعني واحد المقطع في التالي، يعني تخربقوا لي الفيديوهات، كنت كان يعني ما استفتهمش مزيان، تخربقوا لي، ايوا عجزت نعاودهم، قلت معليش الاخوات ديالي راهم يعني راهم عارفين هذا ما كان. الاخوات ديالي يعني واحد الجهة فيها هاد الجمال يعني كيحلبوا داك الحليب ديال الجمال، كيجيو الناس ياخذوه يعني كيشريوه، الناس اللي فيهم الضيقه او اللي فيهم الحساسية كيشربوه. هذا ما كان الاخوات ديالي. سيؤتينا من الغيب أحلى فينسينا ما قاسينا، لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، وسيغنينا به عن سواه، فلا نطلب إلا إياه، لن ينسانا الله، لا ينسانا الله، ستحط قلوب وجباه على أرض شوقا وصلاة، لا ينسانا الله، لا ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى فينسينا ما قاسينا، لا ينسانا الله، لا ينسانا الله، لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى فينسينا ما قاسينا، لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، وسيغنينا به عن سواه، فلا نطلب إلا إياه، لن ينسانا الله، لا ينسانا الله، ستحط قلوب وجباه على. هنايا ولدي راه كيتبحر، يعني راه كيلعب في الرملة. نقول لكم مع السلامة، الفيديو القادم باذن الله.